السلام عليكم ومرحبا بكم في notre chaîne تيزويد إيميهي كويزين. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه اللي غتعجبكم بزاف، هي لي كريب باتاي والليمون. كيجيو خفاف وبنان ووليداتكم ما يحماقوا عليهم. نخليكم دابا مع المقادير. غنحتاجو نص لتر ديال الحليب، ليمونه، 3 البيضات، 25 سنتيلي ديال اتاي يكون قاصح، 300 غرام ديال الدقيق الابيض، 40 غرام ديال سنيده و2 معالق ديال سنيده، 40 غرام ديال الزبده و20 غرام باش ندهنو لا كريبيير، والملح. ندوزو دابا للطريقه. في اناء يكون كبير غادي نديرو لا فارين، نزيدو عليها 40 غرام ديال السكر والملح، ونحركو مزيان. من بعد نهرسو 3 البيضات ونبداو نزيدو الحليب بشويه بشويه وميم طون وحنا كنحركو. كيف كتلاحظوا لاباط كتكون ليسه. وغنزيدو اتاي ونعاود نذكركم خاص يكون قاصح. خليوه ترتاح شويه بينما نصيبو لو زيست ديالنا ديال الليمون. غادي نقشروا الليمونه ولكن القشر خص تكون رقيقه، نحاولوا ما ناخذوش داك البيض ديال الليمون حيت غادي يجي مار، ناخذوها نحاولوا نرقوها الماكسيموم. من بعد غادي نديروا القشور ديالنا في الماء غليان لمده 2 دقائق. من بعد 2 دقائق غادي نديروا دوك القشور في بابي ابسوربون باش ينقص الماء، وفي مقله غادي نديرو ديك 40 غرام ديال الزبده ونزيدو على هاد القشور اللي يكونوا ديجا نشفوا من الماء، ودوك 2 معالق ديال السنيده. ومن بعد نديرو المقله ديالنا فوق العافيه لمده 4 دقائق. متنساوش نحتفظوا بلو زيست ديال الليمون للتزيين. دابا غادي نزيدو ديك الزبده على الخليط ديالنا وغنحركو مزيان. صافي ها هي دي لاباط ديالنا واجده باش نصيبو لي كريب. غنبداو دابا ندهنو في لا كريبيير. اللي ما عندوش بحال هاد لا كريبيير يستعمل المقلاه غير ما تكونش كتلصق. غنبداو دابا نخويو الكميه الكافيه لكل كريب. و باش ما يجيوكمش غلاض لاحظوا خاصكم تستعملوا لو دو ديال لالوش باش يجيكم تري فين، يعني ملي تخويو لاباط حاولوا دوروا لو دو ديال لالوش باش تجيكم لا كريب تري فين، تجيكم رقيقه وهشيشه بزاف. نبداو نقلبوا لي كريب ملي يبانوا لنا الحاشيه ديالهم بداو كيتحمروا. خاص يكون فيهم لون ذهبي، خاص يكونوا دوري. كيف كتشوفوا بحال هكا. دابا غادي نبداو في الحشوه ديال لي كريب. نقدو نستعملوا لا كونفيتور بحال هاد لا كونفيتور اللي كتشوفوا، هذه لي في ميزون يعني مصيبه في الدار. ان شاء الله في اون بروشين فيديو غادي نبارطاجي معكم الطريقه ديال لا كونفيتور. يعني يمكن نستعملوا لا كونفيتور كيف يمكن نستعملوا العسل ولا الشوكولا. الشوكولا كيف كتشوفوا هنايا هذه لا باطا تارتيني اللي كنت بارطاجيت معكم في فيديو. هي راه كتبقى في الثلاجه كي قلت لكم كنحتفظوا بها. دونك كونفيتور ميل ولا شوكولا وبصحتكم وراحتكم.
دونك كيف كتشوفوا هنايا في لا فوتو راه زوقت بدوك داك لو زيست اللي بقى ليا. دونك كتزوقوا به حيت كاين اللي ما كيبغيش يعني الداخل، درتو انا من الفوق ديال لي كريم. دونك نتمنى تكون هاد لا غوسيت نالت اعجابكم، وكنقول لكم اتري بيانتو ان شاء الله. وما تبخلوش علينا بلي جيم ديالكم، وب ابوني فو باش يوصلكم جديد.